Salvo to the world and back. Back. Yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. بين الظروف والمشاكل تطفى تصحى قلوب تتبدل كي الايام. واحد ما عاش اللي عديته ويضريت اللي حبيته كي جوتم. صول النهار الفرحة بكيته واللي قاسني بضحكة نسيته فات منام. اللي بعني بالغالي اشتريته كي طاح من عيني مديته قد كلام. وهذه هي الحكاية من الاول للاخر. درك انا ما فهمتش واش ندير، نتبع ولا نتبع مخي؟ اذا حاب نحكي معاك بصفتي طبيب نفساني راح نحكي معاك كيما نحكي في البيرو، واذا تحب نحكي معاك بالعامية بالدرجة راح نقولها لك بالدرجة. درك normalement رانا لبرا ماناش فيك ال bureau. Bien. نقدر نحكي معاك مالا كيما يحكوا الصحاب. شوف يا سي غيث، نحكي معاك كصاحب ونحكي معاك باللغة اللي تفهم عليا نعمي. هذه حاجة تساعدك على جلب الحوايج. من ناحية واش تساعدني؟ سامحني اني قاطعتك. اللي قلت كاني كي صاحبك مانيش طبيبك، parce que راني خارج دوام وراني نحكي معاك بالدارجة عادي باللغة التبسيه اللي نفهموها كامل. عاودت لي مرتين، واش حاب توصل لي؟ حاب نوصل لك باللي راهو ارتاح لي، خاطر انا كي تجيني البير ونحسك بك البروتوكولات وكذا، تعرف السكرتاريه وكذا. راح نقول لك حاجتين، اول حاجة هذا الشيء مليح لك لانه راح يساعدك، راح يعاونك الحاجة هذه. فاش راح يساعدني؟ عاودتها 3 مرات. راح يساعدك في حياتك يا سيدي، راح ترجع انسان عادي، ما ترجعش انسان ماكش عادي، ماكش normal كيما نقولوا احنا باللغة العلمية شاذ، وما تقراش الشذوذ الاخر، parce que الشذوذ اللي هو الانسان اللي هو ماهوش سوي. الحاجة deuxième، ممكن تتصلح علاقتك بابويك، تولي علاقتك مع باباك باهيه حلوة مريقله. ثالث حاجة، ممكن كيما الناس الكل ممكن يجي نهار تلقى طفله تحبها تحبك. شبيكم تحكوا غير بلغة الحب؟ نحبك وتحبيني ونحبوا بعضانا وهي ماشية الدنيا. عم بالك الحب اللي في راسي انا مش هو كيما اللي تخموا فيه اصل. نجاوبك. جاوب. لو كان ما جاش الحب انا ما نكونش. ممكن انت حكايتك انت حكاية، parce que حكايتك مأساوية ما فهمت. بصح دير في بالك، حاول تقرب من الناس، حاول تهتم بهم، حاول تلقى صحاب. عم بالك واش قال لي؟ قال لي دوك نديك الفارس الخياط ومو تهز الميتي وكاش ما تدخل مصيريفه. وش رايك انت في الفكرة هذه؟ فكرة هايلة. بصح المشكل وش هو؟ انه ما نحبش الناس داير علي، ما فهمتش، نحب نقعد سولو خير، كي يدوروا بيا الناس نتخنق. سقسيك حاجة، انت ترتاح كذا معايا ولا لا؟ نرتاح لك كما قلت. يسمى ما لا تقدر ترتاح مع الناس بشرط انك انت ثاني تبادلهم نفس الاحساس. ما نقدرش. لازم تامن. يا اخي على بالك باللي راني كون نحبهم راهي كارثة، خليهم يمنعوا ويعيشوا في الدنيا اللي متعلقين بها فوق من اللازم. عمره ما كان الحب كارثة. اي الناس كل تجري على الدنيا، وش من حب اللي راك تحكي عليه؟ سقسيك. تفضل. jamais حبيت انت في حياتك؟ حبيت. امك؟ حبيت. باباك؟ لا. علاه لا؟ لانه عمري ما حسيت باللي راني نحبه، وانا كي نحب عاقبوني، وكي تصرفت قالوا الانسان هذا psychopathe وماهوش normal حتى طرف. كي خرجت من الحبس direct بعثوني ال psychologue. 6 شهور. 6 شهور يا سي غيث، وانت جاي يبدا غير الكذب. 6 شهور وانت معيشني في وهم. اعرف باللي راك انت المذنب، ماكش ضحية. انا ما لبستش ثوب الضحية كيما راك تحكي، انا عشت صح كوني ضحية. ماكش ضحية، خرجها من راسك، ماكش ضحية، انت انسان مذنب وخلصت الشيء اللي عليك. بصح قاعد تعاود في نفس الهضرة اللي عاودوا فيها هما. انا جيت باش نحكي لك باش تلقى لي حل. وانا قبلت اني نكون معاك صاحب، وقبلت اني نكون معاك خارج الدوام، وراني معاك خارج الدوام نحكي معاك. 6 شهور، 6 شهور ما شفت حتى نتيجة معاك. لانك انت كنت تعطيني في معلومات غلطه. ضحية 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 ضحية، ماكش ضحية يا غيث، فيق. وهذاك الشيء اللي تحكي لي ماشي حب، هذاك كره، وانا راح علي الحال، عندي ما نقضي. اكتب لي انت هو المريض، لعبها لي psychologue. السلام عليكم. السلام. واش حبيبي؟ ريحوا معليش. هاك ريحتك كيفاش تقول لي معليش؟ معليش ما ضياف قطعش واش شوية. والله bien. مش في قلق شوية حبيبي. Normal. نغني راب انا في تبسل. لا واش حندير؟ نسمعك شوية هكا تسمع. روح. اسمعها مليح هذه. وانا مكلمي روحي يقول لي شكون اللي حابني، ما في تصويره مصوره نعيشها comme اللي فاتني، je pense que la période عدت والدنيا كواتني. اش قولك؟ اوه روعه. على بالك الغنية ذي ولا chanson هذه تصلح في كاش série. قول والله. كاش مسلسل صدقني. فك عليك كاش ما قعد راب تبس. كاش ما قعدوا مسلسلات انت، ربي يهدي برك عقلية تبس يا خويا. قالوا الاخر العبد تكيفوا راه يروح من هنا déjà لعب تغمس. مريول ومريولة عندك زين مش normal، تنهاري وليلي comme la lune، ديك مرة ضوايا خليك معايا خليني روح دايا، انتي l'amour انتي الحلال انتي مرضي ودوايا، ديك مرة ضوايا خليك معايا خليني روح دايا، انتي l'amour انتي الحلال انتي مرضي ودوايا، حبيبي تكسيطة في ال mariage، allô bébé après message، je t'aime نبغيك باب الصورة نديرو craquage، واني نستنى في جوابك bébé ردي لي من بابك، دام دير حسابك وانا كان بغيك ديرها في حسابك. قمرة ضوايا، خليك معايا خليني نديرو حكاية. انتي l'amour، انتي الحلال، انتي مرضي ودوايا. oui، هذه لازم تسجل فرق، هذه هضرة، هذه ما تنجحش لعبة، ما تشتنش هذه. comme la lune، انتي قمرة ضوايا، خليك معايا خليني نديرو حكاية. انتي l'amour، انتي الحلال، انتي مرضي ودوايا. انتي قمرة ضوايا، خليك معايا خليني نديرو حكاية. انتي l'amour، انتي الحلال، انتي مرضي ودوايا. cortège جايك للحومة، برد زغري تاع مريومة. حبيبي انتي يا مهبولة، نولو مريول ومريولة. عندك زين مش normal، انتي نهاري وليلي comme la lune. انتي قمرة ضوايا، خليك معايا خليني نديرو حكاية. انتي l'amour، انتي الحلال، انتي مرضي ودوايا. انتي قمرة ضوايا، خليك معايا خليني نديرو حكاية. انتي l'amour، انتي الحلال، انتي مرضي ودوايا. حسام اسمح لي، بابا سمع بيا راني معاك وقال لي ما تزيديش تدوري بيه، ضربني قال لي اخطيك منه راه يغني. اسمح لي ياسر وربي يطيحك في بنت اخرى نسيك فيه. الحاجة هذه درتها أما ما تنفعش وما راح تربح منها والو. الشبيبة كلها مخنوق وحب تطير أما قصلهم جناح. في وديما دير في بالك باللي الطير الحر كيطيح عمره ما يفرفط. كلم يا صاحبي كلم. يعزك. كل واحد ومشاكله في الدنيا. انا واحد من الناس تعبت. c'est bon شغل قفلت في وجهي. اي حاجة نقول هذه اللي حتصلح لي تعكس وكل شيء. كان في موسيقى عكست لي، كان في مرة عكست لي، كان في حياة عكست لي، في خدمة عكست لي. كان عندي امل واحد قلت هذا اللي يصلح، زاد عكس لي اليوم. كاينه مشاكل اكثر من مشاكل اللي تحكي فيها، كاينه ناس اكثر منك انت، والكل رانا مخنوقين في البقعة هذه. اما ديما نحمدو ربي، ديما دير ربي في بالك. وانا. وانا مكلمي روحي قولي شكون اللي حابني. ما في تصويرة مصورة نعيشها comme اللي فاتني. Je pense que la période عدت والدنيا كواتني. معليش سامر شمي معاك سامي قراتني. وانا ندور في نص الليالي دنيا ظلمة. كل ما نحط يدي على حاجة تولي محرمة. صبر في روحي مع الايام يا قلبي كلمة. دارتها الظروف زادتها الايام. كل يوم نقول وقتاش يخلص المنام. واش اللي بينا عايشينها تقول افلام. ما كانش امان. ويا لميمة حالي حال معذور في كلامه. في حياتي غبينا رب العالم العالي مقامو. شحال قاسينا ورشانا زمان. قلوبنا مسكينة دارت لا من عياها الامر. شفنا وملينا وقت اللي دارها بيا غبر. والله ما نسينا ولا لينا سال. راني في بلاصتي غير ندور. سلكها الغربة نقطع البحور. ماني طمع نولي للور. يما هنايا راني مقهور. وندير الراي مرتاح في بالي. وما ننساش قاع واش جرالي. سلامي عليك يما سلام الغالي. خلي دعوك ديما في بالي. دارتها الظروف زادتها الايام. كل يوم نقول وقتاش يخلص المنام. واش اللي بينا عايشينها تقول افلام. ما كانش امان. ويا لميمة حالي حال معذور في كلامه. في حياتي غبينا رب العالم العالي مقامو. شحال قاسينا ورشانا زمان. قلوبنا مسكينة دارت لا من عياها الامر. شفنا وملينا وقت اللي دارها بيا ضبر. والله ما نسينا.